Hi guys، كيفكن؟ رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم فيديو حيكون عن باركور يعطي رعب، مش مصدق بأنه صح يعطي. هيا بينا نحاول. بس لهونيك سهل. خلينا نبدأ. بعضهم سبقوني. شو يكتبوا؟ هم عربيين حتى هون. مين هاي؟ من أولها بديت، يا من أولها امشي علي أنت. شو هاد؟ روبوت يمشي غريب. خليه يموت. ليش؟ باركور سهل، يعطي 15 رعب بس لأنه سهل. شو هاي اسمها؟ Hello. يا ليش أخسر؟ شفتوا الفيديو اللي نزلته أنا وأختي ملون في رسمة؟ بس نزلته شورت بس بدون أختي، نزلته شورت مع أخي، وبعدها أخي ما كان حاضر في الفيديو. وأخيرا ليزر. أكثر إشي عندما أشوفه أتوتر. شو هاد؟ شو بعمل بيه؟ فهمت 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 أخيرا أنه هو يدفع. كنت حأخسر وأعد من الأول. أفضل map عندي هو الباركور وال Death to Breeze. مين سقط؟ هاد درج بس هيك. خلينا ناخذ شوية 15، وحصوركم معايا شورت كيف اشتري اغراض الي. هاي تفضلي انتي بنت، يا بنتي تفضلي اكملي انتي عشان اشي. بسم الله. كانت شخصيتي قديما مثل هذيك البنت اللي فاتت على الدرج. هاد صار اشي اكرهه، لازم واحد يجي. تعالوا، لازم احد يجي معي لاني ما بحب. في واحد حيجي. هيك النهاية، خسرت مسكينة. يعيدوها من الأول، عيدوها من الأول. ليش كلهم عيدوهم من الأول؟ كثير صعب من الأول، بس هو سهل شوي، خاصة هاي مرحلة الليزر بكرهها. آخ، خلينا نكمل. نحاول ان نربح 15 رب، وأصوركم فيديو شورت نشوف انه يعطوني صح 15 رب او لا. تفضل امشي انت. اسمها لوف. استني لوف. ها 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 كتبت شو؟ ها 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 شو هي؟ ها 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 فهمينا شو ها ها. ممكن تضحك مع صاحباتها، بس انا ما تكلمت معها، ما قلت له. اخ ليش؟ هو سهل الباركور، بس انا بعمل اخطاء تافهة مثل في الامتحانات، اخطاء تافهة. اللي ما يعرف عمري، عمري 10. آخ. ليش يعيدوني من الأول؟ سبب لازمنا نختم الباركور اليوم، ولو أجى طويل فيه ساعة أو ساعتين وأنا أختم. آخ أموت من هذا الباركور كتير صعب ويعيدونا من الأول يعني. نحاول بجد. كنت أخسر. كنت أخسر. آخ مين كتبت هلا؟ هلا بيها ومو هلا لين. وين البداية؟ نسيت. امشي أنت علي. شفتوا كيف يمشي؟ شوف ما تدفعني، ما يفهم هاد حيوان ما يفهم، بس هو ما يفهم. خليه يخسر، يستاهل خسارة، بس أنا ما بستاهل. أعمل سلسلة ماينكرافت إنها في الانتظار، استنوا بس هصورها إياكم في أي وقت محدد. وأخيرا وصلنا أخف من الدرج هاد، بسم الله ونطلع. هيك وين؟ آخ نسيت. لازم واحد يجي، لازم. ليش؟ guys حأموت والله، حأموت. أموت من هذا الباركور الصعب. 15 وبس، يعني تشوفوا من نظرة سهل بس من جوا صعب. أخ. خلينا نعيد من الأول، وهذا حلنا الوحيد. آخ ندخل map ثاني. استنى، دخلت map ثاني يعطي 10 رعب، ولأني تعبت من ال map هذاك متعب أصعب شي. عرفتها أول مرة أعرفها، دايما نسخ. ابعدي أنت علي. ما يعيدونا بس من الأول، بس مش إيه قصيرة غير سهل كتير. مين هذه كتبت noob؟ مين noob؟ أخي هو noob في ماينكرافت، أنا مو noob أصلا. كم مرة أجى الليل وقاعد ما بده يتخبى تحت الأرض أو يحفر. وأكثر ال noob في ماينكرافت. أنا مو noob، يعني نص، مش pro، في النص noob، وساعات أكون noob أتحول عندما أهبط الكهوف أبدأ أتحول، ما بعرف ليه متحولة. كش شو هاي كش؟ سارة اسمها، أعرفها سارة، عندها قناة صح؟ مرة شفت قناة اسمها سارة ونفس الشخصية اللي عملتها هي في القناة، معناها عندها قناة أشاهدها، بس هاي المرة ما كتبت لي نعم. عرفتها سارة هي إنها YouTuber. وأخيرا طليقي طلع شو اسمها؟ آخ استنى أشوف عشان أضيفها، بس سارة 14. يعني شفت تلك المرة في التلفزيون قناة اسمها سارة، فشاهدتها لقيت فيها نفس شخصيتها. خلينا هيك نكون وصلنا نهاية الفيديو. تعبت كتير وجه الفيديو طويل، ضيعنا وقت بدون أي شيء. Bye.